عليكم زلف اللون. اليوم ندير لكم مملحه قرب رمضان، ان شاء الله يجيب الخير. les cornets مالحين نديرهم بهادو، هادو les moules تاع les cornets اللي عندهم هادو تاع الحديد هادو. نروحوا للمقادير. تيدسكينا les cornets salés تسعة ثلاثة الكيوس هكايا اماينيا 240 مليلتر، 3 الكيوس الفرينة ثغنجاوي ونص نتمتونت، سعر 3 كؤوس فرينه، ملعقة ونصف خميره الخبز، عندي شوية ملح، نصف كاس تاع الخميره الكيميائية. donc عندي سعر 3 الكيوس الفرينة، ثغنجاو دوزقن نتمتونت، شطح الملح، وزقن تغنجاو ازقن paquet la levure، 5 تغنجاوين الزيت، الكيس خدمة ضيا زيت وزمور، 5 ملاعق كبيرة زيت زيتون. تكسر هكايا نسعى امان حمان يعني تياد غادي شوية كان نروك هكايا. حسبها 5 تغنجاوين الزيت، الكيس خدمة ضيا زيت وزمور. كنتي زعما انت تستخدمت زيت المائدة normal، l'huile sans goût. 2 3 4 5 voilà هاتايا هكايا. هاتي تجمعها، هاتي تجمعها سوامان، تجمعها سوامان وعرف نتا جيت تجمع متسيد كان جمع متسيد هكا سوامان. هاتا voilà. شوفوا العجينة كيفاش جات. هذا انا كيدفع la pâte نيا تربان تنجا كايا ثورة تنجا تنخمر تبلع كتنرد côté، ومن بعد نقول لك كتسنى مكان تنخدم تسالي تنجا تاليه، ومن بعد نقول تنزر مكان نكمل. شوفوا la pâte راهي خمرت، نحيو لها هذاك الخمور. شوفوا نديروها هنا في فوق ال plan تخاف الطابله، نديرو لها هكذا نحيو لها هذيك الخمور. شوفوا donc نيطاليوها هكذا فوق الطابله بالحلال. شوفوا كيفاش درت، قطعت j'ai étalé la pâte، قطعتها بالجراره. شوفوا من بعد درت هكذا. شوفوا j'ai roulé la pâte هذيك sur ال cornet. شوفوا ها مسله la pâte كاينه لازم تسجرر. من بعد سعدت دورات فوق cornet كاينه تورا نخدم دماغ كاين ملات حتى سنسكا سفلى بدا تخدم تملات داك نيو تاعي تبغانت شطوح الملاح سكرا شطوح الملاح يتمللتنيا هاتان سكر نتا السفلى ني تبغانت تبغانت السينوج تبغانت عندي قلال تبغانت الجنجلان شطحي فلفله زكوار ثاني كبغانا نستخدمي فلفله زكوار سفلى voilà عيني غي كتعجبن هاتايا. ثورا كي direct ال four ثورا تشرح السنيوه هتقرا direct الكوشة، ومن بعد نقول تولي انت ملي كنرس نخدم هذا شرشوشه تنشار. ندير الدماغ تيملالين سكرا درتهم دهنتهم بالبيض هكذا، درتهم فوقهم السانوج، ومن بعد نديرهم directement في السنيوه يروحوا لل four يطيبوا، ومن بعد نوليو ونشوفوا كيفاش واش نديروا الداخل. voilà les cornets تاعي وجدوا، شوفوا كيفاش جاو. voilà ديروهم كيما تحبوا درجه الاحمرار كيما تحبوا. هنا عندي واش نديرهم الداخل، عندي شلاطه قطعتها صغيرة، ساعة شلاطه ساعة la mayonnaise ساعة زروديه رابيرت ساعة ال maïs ساعة سنات بوادين ال thon l'huile ساعة زيتون اخضر زمور décortiqué ويفضل هكا ساعة les cornichons شطح les cornichons ساعة ثملالت هاتان رابيرت ملات رابيرت واحد ال maïs. هاتايا هاد عوض قبايلي سعر شلاطه، سعر زروديه، سعر ال maïs، سعر الطب سنات بوضين ال thon الزيت، شطوح زمور، les cornichons، ثملالين توفتي يوت ملال توفتي ناقص هذاك اللي تعجب. واحد سنة غنجاوينا 3 la mayonnaise، شطوح الخل، هذا زيت وزمور، شطوح الملح وتحاول مترا خاطر الزمور ذا ملحن. les cornichons تيملحانين. نكا تجمعها تجمعها هكايا الواحد هذا تجمعها ما تخص la mayonnaise نرنو. تاني كيبغينا تخدم les échalotes تخدماس تخدميت les échalotes تسد تبنينا نتغني تبنين البصل. كيكون خدمتي العشاء الميمنسيا الزي شوية البصل العشاء. الفلفله بركان دا تاني كيبغينا تخدمي فلفله بركان تخدمي فلفله بركان. دروس la mayonnaise سرنو شي طوح. تاني كيبغينا تخدم فرماج تخدم فرماج هاتي طوماطيش تبو طوماطيش تعقيد pardon. تاني بغانا تيزم تعقيد طوماطيش كي ينقربو ولي تحب راه طوماطيش تزمر انت تسخن الطوماطيش la tomate. دابا نجاوز هذا وليت وليت هذا هاد شعرني cornets هذا ولمت شلاطه نيزم تتسكني غير هذيك الشماه زخلو cornets. هذيك الشلاطه قطعوها باش تدخل في ال cornet. هاوليك شوفوا ما تديروش بزاف la sauce، la sauce vinaigrette ما ديروش بزاف. هذا شوفوا دوك نديرو شوية باش نشبه، نديروها ديكور من فوق، نديرو هكا شوية مايونيز شوية برك هكذا نديروها في ال fromage. voilà الطبق تاعي وجد، les cornets تاعي واجدين. اذا حبيتو ديرو ديروهم محمرين اكثر من هذيك، ديروهم محمرين. انا ال four تاعي شوية ما يحمرش بزاف. درت un litre تاع la salade verte. شوفوا ديروا un cornet درت شبحتو بال fromage râpé، la mayonnaise مع حبه زيتون اسود. تقدروا ديروهم هكذا تخليهم شوفوا فارغين، ديروهم في بواطه داخل مغلقة داخل الفريجيدير. كي تستحق كي تحبوا تديروا توجدوا الطابله تديروا تنحوا تعمروهم ديروهم في pour accompagner الشربه. خير من بورك ماشي tout le temps بوراك بوراك، نقدروا نبدلوا شوية. هذا ان شاء الله تعجبكم les cornets تاوعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.